السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ مراد إدر في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم إن شاء الله غادي يكون فيديو خاص بثاني دوكيمون كونطابل ولا هو دوكيمون سينتيز اللي هو الاختصار ديالو سي بي سي. فاش كنهضروا على سي بي سي هو لو كونت دو برودوي اي شارج. هو واحد دوكيمون كونطابل كي غروب بطبيعة الحال l'ensemble ديال لي برودوي و ديال لي شارج ولا لاكتيفيتي اللي هي بطبيعة الحال كوميرسيال ولا اندستري ديال بطبيعة الحال لونتربريز. الوغ شنو هو هاد لو كونت دو برودوي اي دو شارج؟ هو واحد لو كونت حتى هو بحال البيلون. لوبجيكتيف ديالو نورمالمون ديتيرميني لو ريزولتا. هو دوكيمون كونطابل كي بيرمي de visualiser l'ensemble ديال les recettes اللي كنسميوهم les produits يعني les recettes يعني هما الارباح et des charges بطبيعة الحال اللي هما les dépenses ولا les consommations يعني النفقات ولا les charges بصفة عامة de l'entreprise durant un exercice comptable. دونك هذا هو المعنى ديال CPC. هو واحد لو كونت دو برودوي دي شارج واحد l'état de synthèse qui décrit le résultat final de l'exercice comptable en termes de produits et de charges. هذا بالنسبة لو سي بي سي. لو كونت دو برودوي دي شارج كيف ما كتشوفوا هنا لي شارج كنقولوا هما سو سون دي ديبونس نفقات كتحملها لونتربريز او نيفو ديال لاكتيفيتي سو فورم دي زومبلوا اللي هما ديفينيتيف وكيتقسموا ثلاثه ديال لي كاتيجوري. شارج ديكسبلواتاسيون شي حاجه اللي كدار ديما، شارج فينانسيير، شارج نون كور فينانسيير بور لوبجيكتيف دو فينانسمون. باغ اكزومبل كنكون انا خديت شي امبران وكنخلص عليه دي زانتيغي، اذا هذا انتيغي يعني شارج هو نورمالمون، ولكن كيف ما كنقولوا شارج فينانسيير يعني انتيغي. نون كور شي حاجه اللي ما كدارش دي مانيير كوتيديان يعني مره في العام بحال لي بيناليتي يعني غرامات مثلا كتخلصهم من لونتربريز. حنا غنشوفوا هادشي بالتفاصيل ان شاء الله. اي باغ كونطخ لي برودوي سو سون دي ريسورس اللي هما ديفينيتيف، سو سون دي ريفوني رابورتي بار لاكتيفيتي. يعني ملي كندير انا واحد لاكتيفيتي راه كنتج منه برودوي اللي كيعطيني انا ارباح. يقدر يكونوا دي برودوي ديكسبلواتاسيون شي حاجه اللي كنديرها في لاكتيفيتي ديالي ديما، يقدر يكونوا دي برودوي فينانسيير، يقدر يكونوا دي برودوي نون كور. كيف ما قلنا لوبجيكتيف ديال هاد لو كونت دي برودوي شارج هو يديتيرميني ليا لو ريزولتا ا بارتير لا ديفيرونس ديال لي برودوي موان لي شارج. دائما الا بغيت نحسب النتيجه اللي ديجاجات لونتربريز فواحد لاكتيفيتي كوميرسيال ولا اندستري كيف ما كانت، كناخدو لي برودوي يعني لي ريسورس ديالها ولا لي روسيت موا لي ديبونس ولا لي شارج اللي هما لي بهاد لي برودوي. يعني عندي جوج ديال الحوايج، يقدر يكون عندي بينيفيس ملي كيكونوا لي برودوي كبار من لي شارج، ويقدر يكون عندي بيرت يعني خساره ملي غيكونوا لي برودوي اقل من لي شارج ديالي. هنا بحال الا غنديروا مقارنه بين البيلون سي بي سي، بيلون تا هو كيديتيرميني ليا لو ريزولتا ولكن ا بارتير من لاكتيف موان باسيف يعني لي زومبلوا موان لي ريسورس، ولكن في سي بي سي الريزولتا كيفاش كيديجاجيها لي روسيت اللي هما لي برودوي موان لي شارج. كيف ما كتشوفوا هنا غندير واحد لا ديفيرونس اونتر لي لو بيلون سي بي سي. ديجا ذكرنا لو بيلون هضرنا على لاكتيف اللي فيه لي زومبلوا بروفيزوار و لي ريسورس بروفيزوار، ماشي عكس هذا اللي كيكون سو سون دي زومبلوا دي ريسورس اللي هما définitif. Le bilan هو الفوتوغرافي ديال لا سيتياسيون ديال لونتربريز à la fin de l'exercice من ناحية لو باتريمون، ولكن لو سي بي سي هو لو فيلم ديال لاكتيفيتي دو لونتربريز au cours de l'exercice. يعني هذا كيعطيني صورة ديال الاخر ديال العام شنو عندي شنو كنملك. اما سي بي سي كيعطيني داك الفيلم ديال لاكتيفيتي يعني اش دارت لونتربريز في au cours de l'exercice كله من لي برودوي ومن لي شارج. هنا غير يعني واحد ليكزامبل باش تفهموا اكثر. ديجا شفنا لو بيلون فيه لاكتيف الباسيف وهنا كتحط له ريزولتا زايد 200 درهم. نفس هاد لونتربريز
كنديروا ليها سي بي سي اللي هما لي برودوي موان لي شارج وكتعطيني واحد الريزولطا. وخاص تكون ميم ريزولطا ديال نفس لونتربريز بلي دو ميثود، نحسبها بالبيلون نحسبها بالسي بي سي تعطيني بحال بحال هنا كانت بينيفيس زائد 100000 زائد 100000 راه بحال. ملي كتكون بارت كتكون هنا ناقص 58 حتى هنا راه غتعطيني في النتيجه نورمالمون ناقص 58. حيت هنا راه لي شارج كبر من لي برودوي، داكشي علاش حطينا الريزولطا هنايا ما درناش ليها لوسين باش نلقى ليكيليبر بين لي برودوي و لي شارج. الوغ مناش كيتكون سي بي سي؟ الا لاحظتوا ملي كنا كنهضروا على سي بي سي لو كونت دي برودوي شارج قلنا واحد دوكيمون اللي كيديتيرميني ليا الريزولطا ديال لونتربريز او كور دو ليكزيرسيس. الوغ وهضرنا على انه باش نحسب ديك الريزولطا هي لي برودوي موان لي شارج. اذا لي كلاس اللي كيهتم بهم هما لي برودوي و لي شارج، كلاس 7 كلاس 6. اهم لي ريبريك اللي كاينين نبداو بلي شارج. لي شارج غادي نقسمهم ثلاثه ديال لي ريبريك. كاين لي شارج ديكسبلوطاسيون 61 و لي برودوي نفس الشيء، لي برودوي 71 برودوي ديكسبلوطاسيون. الريبريك الثاني هما لي شارج فينونسيير 63 و لي برودوي فينونسيير 73. بالنسبه ل 65 لي شارج نون كورون و 75 لي برودوي نون كورون. واخر حاجه لي 67 لي لامبو سور ريزولطا. الوغ شوفوا معايا سي بي سي يعني ان شاء الله ملي غنشوفوا بريزونطاسيون ديالو كيحاول يخدم ليا على كل فاز بوحدها. يعني كيقول لك لي برودوي ديكسبلوطاسيون اللي في 71 نقص منهم لي شارج ديكسبلوطاسيون اللي في 61 غتعطيني ريزولطا ديكسبلوطاسيون. لي برودوي فينونسيير اللي في 73 نقص منهم لي شارج فينونسيير اللي في 63 غيعطيني برودوي فينونسيير ولا ريزولطا فينونسيير. يعني جوج ديال ريزولطا، ريزولطا فينونسيير ريزولطا ديكسبلوطاسيون. كنجمع هاد جوج ديال ريزولطا اللي غتعطيني هنا وهنا كتعطيني ريزولطا كورون. عقلوا عليها ريزولطا كورون. من بعد كنمشيو كناخدو لي برودوي نون كورون كنقص منهم لي شارج نون كورون كتعطيني ريزولطا نون كورون. وديجا عندي ريزولطا كورون كنزيد عليها ريزولطا نون كورون كتعطيني ريزولطا افون امبو، يعني مازال ما حيدناش منها الامبو. كنحيد منها الامبو كتعطيني ريزولطا نيت. دابا نفهمو شنو كيعنيو هادوك لي برودوي ديكسبلوطاسيون لي برودوي فينونسيير و لي برودوي نون كورون. اول حاجه pour le plan comptable général عارفين انه correspond la somme ديال واحد la somme reçue ou à recevoir. هذا هو معنى لي برودوي ماشي منتوج. برودوي هو واحد la somme reçue ولا à recevoir، يعني غنكون دخل عندي ولا كنتسناه يدخل. ce sont des encaissements reçus ولا à recevoir. on les classe par la nature ديالهم، عكس لا كونطابيليتي اناليتيك كيف ما شفتوا معايا كنكلاسيو ماشي سولون لا ناتور. هنا كاين برودوي ديكسبلوطاسيون 71 ce sont ولا ils relèvent de l'exploitation courante et normale de l'entreprise. يعني هما ce sont des sommes à reçu ولا à recevoir اللي كيداروا بصفه دائمه في وسط الشركه ولا وسط لونتربريز. بحالاش 71 الا مشينا للبلان كونطابل غنمشيو ل 71 تشوفوا كاع لي زيليمون غتلقاو هادشي فوند مارشانديز دو برودوي فابريكي لي بريستاسيون سيرفيس حنا غنشوفوهم دابا. 73 حتى هما برودوي ولكن ils sont liés à la gestion financière de l'entreprise، يعني التدبير ديال الماليه ولا البوزوان دو فينانسمون اللي كيهم لونتربريز. سو فورم دي ديفيدون ارباح كتسلمهم ملي كتكون عندها دي زاكسيون دي زانتيغي روسي ولا بيرسو الا كانت هي كتسلف الناس الى اخره. دي برودوي نون كورون كي نو ديبوندون با دو لاكتيفيتي نورمال، شي حاجه ماشي خدمتي انايا، ماشي خدمتي نبيع ونشري في هذاك لو برودوي، هذاك هو لو برودوي نون كورون. الوغ سو سون دي برودوي رياليزي بار مثلا سيسيون ديال واحد ليليمون داكتيف ديالي، مثلا بعت ماتيريال ديالي بعت تيران. انا الهدف ديالي ماشي هو هادشي، انا كنبيع سلعه، نهار غنبيع هذاك الماتيريال ولا نبيع داكشي كيولي برودوي نون كورون. لي شارج نفس الشيء كيتقسموا لثلاثه ديال الانواع. correspond à l'activité normale courante de l'entreprise se forme des achats services، شي حاجه اللي ديما كدار ديما كتشريها لونتربريز ديما كتخسرها، يعني هو داك لا سوم فيرسي ولا او افيرسي، يعني اما غادي نديكيسيه ولا راه غنديكيسيه. هادو هما لي شارج ديكسبلوطاسيون 61، شي حاجه اللي متعلقه بالاكتيفيتي ديال لونتربريز. لي شارج فينانسيير
الريمينيراسيون ديال لي بريتور دو لونتربريز، يعني اي واحد كيسلف لونتربريز غادي نخلصها دي زانتيغي كتسالني فورم دي زانتيغي، كاين لي سكونت كاين تال. لي شارج نون كورون كي سون اكستيريور على لا جيستيون كورون اي اوردينير دو لونتربريز، شي حاجه اللي ماشي عاديه. خلصت انا واحد شارج ماشي مثلا عطيت هبات، عطيت الدعم، خلصت غرامات، هادو هما لي شارج نون كورون، يعني شي حاجه اللي ما كنديرهاش انا نورمالمون ديما. كما كتشوفوا غنبدا بالغيبريك ديال 61 هو هذا. هنا راه مقسمش، هاو عندك 1 2 3 4 5، هادو 5 كاينين في الغيبريك ديال 61 لي شارج ديكسبلوطاسيون. فيها لي زاشا ريفوندي دو مارشانديز، ورا تحتها لي زيليمون، لي زاشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور، لي زوتر شارج اكسترن هو اكثر واحد، فيه جمع بزاف ديال الحوايج، فيه ريدوفونس، لوكاسيون، فيه بزاف ديال الحوايج، لي زامبو اي تاكس، لي شارج ديال البيرسونيل ديال الشركه اي اوتر شارج ديكسبلوطاسيون. ثالث غيبريك اللي هما لي شارج فينونسيير هما هاد ثلاثه، اهم وحدين هما هاد ثلاثه، لي شارج دانتيغي، بيرت دو شانج، اوتر شارج فينونسيير. لي شارج نون كورون هما هاد ثلاثه كيكونوا بزاف، الفي ان ا دي زيموبيليزاسيون سي دي، سيفونسيون اكوردي، اوتر شارج نون كورون اي امبو سور ريزولتا. لي برودوي نفس الشيء، كاين لي برودوي من 71 حتى لهنا 71، هادو سوسون دي برودوي ديكسبلوطاسيون، يعني الا خديتو بلان كونطابل راه غتلقاوهم. فوند مارشانديز سلعه، فوند ديال واحد البيان يعني برودوي، فارياسيون ديال ستوك، immobilisation produite par l'entreprise elle-même, subvention d'exploitation, الدعم et autres produits d'exploitation. Les produits financiers اللي كاينين في 73 concernent بطبيعة الحال لي برودوي ديال لي تيتر دو بارتيسيباسيون، يعني اي حاجه جايه من الاسهم، gain change، لي زانتيغي اللي كنشد انايا اللي سلفت الناس من لي كريونسي، برودوي ديسيسيون دي زيموبيليزاسيون، وهاد سيفونسيون ديكيليبر وهذا 75 بطبيعة الحال كيكونوا في لي برودوي نون كورون، يعني هادو اهم لي بوست اللي كاينين في ثلاثه ديال لي ريبريك اللي ذكرنا في لي شارج و في لي برودوي بطبيعة الحال. اذا هذا غير اكزامبل ديال بريزونطاسيون اللي كتكون عندي في سي بي سي، هكا كيكون، يعني كنبريزونطيه بلي بوست، يعني كنبدا بلي برودوي ديكسبلوطاسيون، هاد ثلاثه ديال لي بوست اللي فيه كنحط لي مونطون، راه يقدر يكون مثلا ما هنا غيبان بزاف اكثر في لي شارج ديكسبلوط، دابا حطيتو كنحط الطوطال ديال لي برودوي ديكسبلوطاسيون. لي شارج ديكسبلوطاسيون بحال مثلا دابا هذا راه ما غاديش تلقاو اوتر شارج اكسترن، لا راه كتلقاو لي زيليمون اللي كاينين وسط لي اوتر شارج اكسترن، يعني حتى غندير لكم فيديو اخر نشرح لكم فيه لي كلاس 6 و 7 في لو بلان كونطابل، كاين بزاف ديال لي زيليمون اللي كاينين في اوتر شارج اكسترن هما اللي كتحطو كيتجمعو يتحطو هنايا، امبو تاكس، شارج بيرسونيل غتلقاو ريمينيراسيون بيرسونيل، شارج سوسيال الى اخره، كتجمعوا المونطون. ملاحظه بالنسبه لهذا اشا ريفوندي مارشانديز بطبيعه الحال ما غاديش تلقاوها، كتلقاو غير اشا د مارشانديز. باش تحطوا هذا المونطون ديال اشا ريفوندي عقلوا على هذه العلاقه، كنديروا اشا دو مارشانديز كنقسم منها لي 3 زير غادي نشوفوهم من بعد، يعني تخفيضات تجاريه ولا سوسون دي ريدكسيون كوميرسيال، غابي غوميز ريستو، لي 3 زير كنقصهم الى تعطى لينا، وكنقص ولا كنزيد الفارياسيون دو ستوك ديال هذاك المارشانديز، هو اللي غيعطيني هاد اشا ريفوندي دو مارشانديز، وكنحط له المونطون ديالها. الوغ باش نحسب الريزولتا ديكسبلوطاسيون هي لي برودوي ديكسبلوطاسيون ناقص لي شارج ديكسبلوطاسيون، من بعد الريزولتا فينانسيير اللي هي لا ديفيرونس ديال لي برودوي فينانسيير لي شارج فينانسيير، نجمع الريزولتا فينانسيير مع الريزولتا ديكسبلوطاسيون كتعطيني ريزولتا كورون، برودوي نون كورون ناقص لي شارج نون كورون كيعطيني ريزولتا كورون، نجمعها مع نون كورون عفوا، نجمعها مع الريزولتا اللي هي كانت عندي كورون غتعطيني ريزولتا يعني افون امبو، كنقص منها لامبو غتعطيني ريزولتا نت. اذا هذا هو السي بي سي بحال هكا كيتخدم. باش تفهموا اكثر غادي ندير لكم 2 فيديوهات مازال اخرين، واحد غادي نشرح فيه لي زيليمون ديال سي بي سي اللي هما كلاس 6 وكلاس 7 بالتفاصيل من لو بلان كونطابل، وواحد الفيديو اخر غادي ندير فيه دي زيكزيرسيس على لو سي بي سي. اذا هادشي اللي كاين في الفيديو ديال اليوم، كان معكم الاستاذ مراد إدر في قناه طيب قولوا، نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع لي زامي ديالكم، ابونوا القناه وفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم جديد. مشاهده ممتعه، الى اللقاء.